السلام عليكم، مرحبا متابعي قناة شير المعرفة الدينية. أولا قبل البدء ندعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك جديدنا دائما. بالرغم من حقيقة أن معظم الثعابين غير سامة، تظل تجربة مصادفة ثعبان في المنزل أو في المناطق المحيطة به تجربة غير سارة، ويعاني الكثير من الناس من تواجد الثعابين في منازلهم، ويشعر البعض بفزع كبير منها، ويعتبرون أن عملية التخلص من الثعابين تعد مغامرة خطيرة قد تودي بحياتهم. ولكن ماذا نفعل إذا رأينا ثعبانا بالمنزل؟ ولماذا نهانا النبي صلى الله عليه وسلم عن قتله قبل إنذاره؟ تابعوا معنا هذا الفيديو. ينتمي الثعبان إلى طائفة الزواحف ورتبة الحرشفيات، ويتميز الثعبان بجسمه الطويل المغطى بالحراشف ولسانه المشقوق، وبأنه عديم الأطراف والجفون والآذان الخارجية. يوجد في العالم ما يقارب من 3400 نوع من الثعابين، بعضها سام والبعض الآخر غير سام، وتختلف الثعابين السامة في درجة سميتها، فبعض هذا سم قوي يشكل خطرا على الإنسان، وبعض هذا سم ضعيف يشكل تهديدا للحيوانات الصغيرة فقط. ويختلف سم الثعابين في طبيعة التأثير، فسم بعض أنواع الثعابين يهاجم الجهاز العصبي، وبعضها الآخر يدمر خلايا الدم الحمراء. هناك عدة أسماء للتعريف بالثعابين، أولها الأسماء العامة التي وردت في اللغة، مثل الحيات والأحناش والأين والعثاء والصل والعيم والعين، ولكل من هذه الأسماء معنى يميز بعض الأنواع عن غيرها. أما الاسم الآخر فهو اسم للتعريف بالثعبان كوجود علامة مميزة به أو تسميته بمكان وجوده أو بغذائه. لكن لماذا نهى رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم عن قتل ثعبان البيوت قبل إنذاره؟ قد روى صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديثا صحيحة تنهى عن قتل الثعبان في المنزل إلا بعد أن يتم تحذيره أولا، وذلك خشية أن يكون هذا الثعبان من الجن، وهذا بعض ما ورد في هذا الأمر. روى البخاري ومسلم وأبو داود عن أبي لبابة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل الجنان التي تكون في البيوت إلا الأبتر وذا الطفيتين، فإنهما اللذان يخطفان البصر ويتتبعان ما في بطون النساء. والطفيتان بضم الطاء الخطان الأبيضان على ظهر الحية، والأبتر قصير الذنب. قال النضر بن شميل: هو صنف من الحيات أزرق مقطوع الذنب، لا تنظر إليه حامل إلا ألقت ما في بطنها. وروى مسلم ومالك في آخر الموطأ وغيرهما عن أبي السائب مولى هشام بن زهرة أنه دخل على أبي سعيد الخدري في بيته، قال: فوجدته يصلي فجلست أنتظره حتى يقضي صلاته، فسمعت تحريكا في عراجين في ناحية البيت، فالتفت فإذا حية، فوثبت لأقتلها، فأشار إلي أن اجلس فجلست. فلما انصرف أشار إلى بيت في الدار فقال: أترى هذا البيت؟ فقلت: نعم. قال: كان فيه فتى منا حديث عهد بعرس. قال: فخرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخندق، فكان ذلك الفتى يستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنصاف النهار فيرجع إلى أهله، فاستأذنه يوما، وقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ عليك سلاحك فإني أخشى عليك قريظة. فأخذ الرجل سلاحه ثم رجع، فإذا امرأته بين البابين قائمة، فأهوى إليها الرمح ليطعنها به، وأصابته غيره، فقالت له: اكفف عليك رمحك وادخل البيت حتى تنظر ما الذي أخرجني. فدخل فإذا بحية عظيمة منطوية على الفراش، فأهوى إليها بالرمح فانتظمها به، ثم خرج فركزه في الدار فاضطربت عليه، فما يدرى أيهما كان أسرع موتا، الحية أم الفتى؟ قال: فجئنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكرنا ذلك له، وقلنا: ادعوا الله أن يحييه لنا. فقال: استغفروا لصاحبكم، ثم قال: إن بالمدينة جنا قد أسلموا، فإذا رأيتم منهم شيئا فآذنوه 3 أيام، فإن بدا لكم بعد ذلك فاقتلوه، فإنما هو شيطان. واختلف العلماء في الإنذار، هل 3 أيام أو 3 مرات؟ وكلام الناظم صالح لكل منهما. قال في الآداب الكبرى: يسن أن يقال للحية التي في البيوت 3 مرات، في المجرد 3 أيام، ومقتضى الحديث 3 أيام.
قال بعض الشافعية وعليه الجمهور. وقال اليونيني من أئمة المذهب في مختصر الآداب: يسن أن يقال للحية في البيوت 3 مرات، ذكره غير واحد، ولفظه في الفصول 3 ولفظه في المجرد 3 أيام. وكيفية الاستئذان كما في الآداب الكبرى وغيرها: اذهب بسلام لا تؤذنا. في حياة الحيوان تقول: أنشدكن بالعهد الذي أخذه عليكن نوح وسليمان بن داود عليهم السلام ألا تبدوا لنا ولا تؤذونا. وفي أسد الغابة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: قال أبو ليلى: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ظهرت الحية في المسكن فقولوا لها: إنا نسألك بعهد نوح صلى الله عليه وسلم وبعهد سليمان ابن داود عليهم السلام لا تؤذينا، فإن عادت فاقتلوها، فإن ذهبت بعد الاستئذان وإلا قتلها إن شاء الله. تحذيرات: قبل التخلص من الثعابين هناك بعض الاحتياطات التي يجب أخذها في الاعتبار. فيجب عليك عدم التعامل مع الثعبان مطلقا إلا إذا كنت متأكدا أنه غير سام. وأيضا تتسبب لدغات الثعابين الغير سامة في سيولة الدم، لذا فإن لدغة الثعبان الغير سام تجعلك تنزف أكثر من لدغة الثعبان السام. وإذا لدغت من ثعبان ما حاول أن تتعرف على نوعية هذا الثعبان، لأن هذا سوف يساعدك كثيرا في العلاج عن طريق إعطائك المصل الصحيح لهذه اللدغة. وعند تعرض للدغة الثعبان يجب عليك قبل الذهاب إلى المشفى ربط منطقة الجسم قبل موضع هذه اللدغة بقطعة من القماش أو كبل كهرباء، وذلك حتى يتم حبس السم في هذه المنطقة من أجل عدم انتشاره بالدورة الدموية وحدوث تسمم كامل بالجسم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شكرا على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات والضغط على زر الإعجاب لتشجيعنا لتقديم الأفضل دائما.